عليكم السلام محبتي. اهلا وسهلا بكم في برنامجكم محادثات قرآنية، وهذه الحلقة رقم 960 وفي كتاب المحمدون بين اهلاك قائم واهلاك قادم، وفي محور اهلاك الجزء او التعذيب، وندخل في جزئية عن حالات خاصة. يعني قد تطول الحلقة في هذه الحلقات لان هي حالات خاصة مهمة جدا. اول حاجة من حالات الاهلاك الجزء ما يعرف بثورة الزنج، والتي استمرت من 255 إلى 270 هجرية. وفيها مقارنة بين المترفين الذين احتكروا الثروة والسلطة، وبين المعدمين العاملين في السخرة الذين لا يجدون ما يتقوتون به، الذين كانوا يعملون تحت لهيب السياط، يكدون في إنتاج الخير للغير، ثم في الآخر بقى ثاروا، وجدوا من يثورهم، فكانت حركة الزنج. ثروة المترفين في العصر العباسي في ذلك الوقت كانت ترجع إلى مجهودات الزنوج وعرقهم. نحن نعرف أن الخليفة والجماعة اللي حواليه كانوا يعطون إقطاعات، ملكيات زراعية، وبعضهم بقى كانت في مناطق أراضي كثيرة بور أعطيت إقطاعات للمترفين، فالمترفين مش يقدروا ان هم يشغلوا الناس اللي هم مثلا في بغداد او في كذا وكذا، فاستجلبوا زنوجا من شرق افريقيا ومن غيرها، وجيء بهم عبيدا لكي يستصلحوا تلك الاراضي البور. وتخصص التجار في استجلاب هؤلاء الزنوج الى جنوب العراق وحول الخليج، وتكدست بهم المنطقة حيث عملوا في استزراع الأراضي تحت ضرب السياط وسوء التغذية، يحملون على البغال الطبقة الملحية التي تتكون بفعل ظاهرة المد من الخليج العربي، ويكشفون عن التربة الزراعية تحتها، ويقومون بنقل أكوام الطبقة الملحية إلى حيث تباع. وفي نظير هذا العمل الشاقي كانوا يحصلون على غذاء بائس من تمر وسويق، وبعض هذا الغذاء كان فاسدا، فيعانون من الأمراض ولا يجدون ما يعتني بهم، لا في غذائهم ولا في راحتهم ولا في تطبيبهم أو علاجهم. في هذا الوقت كان المترفون في بغداد بجانب الخليفة يأكلون طبقا اسمه طبق الجام. الجام ده هو لسان السمك، عشان خاطر تعمل طبق جام معناها ان انت تجيب اكتر من 1000 سمك. وكان طبق الجام ده ثمنه 1000 درهم. فقارن بقى بين حال المترفين وبين حال المعدمين البائسين العاملين في السخرة. لذا كانت معسكرات الزنوج التي تعمل كانت يلزمها حاجة بسيطة كده عشان خاطر ينقلبون إلى ثوار، لأن بقى الموت عندهم أحسن من الحياة اللي هم عايشين فيها. وهذا يذكره بما سيقول عليه الحال في مصر، حين تصل الأمور إلى أن يكون الموت خيرا من الحياة، يبقى إذن الناس بقى ثورة الجياع. وهذا ما نخشى عليه من مصر التي نحملها جرحا نازفا في قلوبنا. واحد مغامر انتهز فرصة الحالة السيئة جدا للزنوج، وهم عشرات ومئات الألوف، فادعى النسب العلوي ودعا للتشيع ودعا للثورة بين الأعراب النجديين، وانتقل ببعض منهم إلى جنوب العراق، وغير دينه بقى بعد كده عشان خاطر يلائم الجماعة الزنوج، وأصبح من الخوارج كي يتحبب إلى الزنوج. وطبعا الخوارج عندهم أي واحد يسمعوا ويطيعوا ولو لعبد زنجي كأن رأسه زبيبة، زي ما بقول الحديث بتاعهم. واستغل صاحبنا ده اللي هو اسمه علي بن محمد، استغل بقى سوء أوضاع الزنوج والفجوة الهائلة بين الفقراء المعدمين في جنوب العراق وحول الخليج، وبين المترفين في بغداد وحول قصور الخلافة العباسية. استمرت ثورته 15 سنة تقريبا، وتكاثر أتباعه، ولم تتغلب عليهم الدولة العباسية إلا بشق الأنفس. ودخل بأتباع من زنج البصرة وأعمالها
اللي هي يعني القرى والمحيطة بها، وخربوها وسبوا النساء، تعرف السبي يعني ايه، وأحرقوا ما وجدوه، ما هي ثورة جياع. وأعقب ذلك بقى بعد لما جثث ملأت الشوارع، أعقب ذلك وباء أفنى خلقا لا يحصون. والصولي الذي كان معاصرا لهذه الثورة ذكر أن صاحب الزنج قتل من المسلمين نحو 1.5 مليون. تخيل، قتل من المسلمين يعني نسميهم المحمديين عشان خاطر يبقى أحسن، قتل حوالي 1.5 مليون. وأنه قتل في يوم بواحد بالبصرة 300,000 واحد. وكان له منبر في مدينته يصعد عليه يسب فيه الصحابة، وقالوا إنه كان في المعسكر بتاعه ينادى يعني مزادات لبيع النساء. المرأة اللي هي من بني هاشم اللي هي من الشرفاء كان ينادى على المرأة الهاشمية في معسكره ب2 أو 3 درهم، يعني من الشاري الست الأصيلة المحترمة دي ب2 بس. وعند الواحد من الزنود كان هناك 10 من السبايا الهاشميات يطأهن ويستخدمهن. هل هناك بقى يعني عذاب أكثر من هذا؟ قبل ثورة الزنج كان الخليفة المهتدي في جنوحه للزهد يقول لقومه يا بني هاشم. كان في خليفة محترم اسمه الخليفة المهتدي، جاز نتعرض له فيما بعد. قال يقول لقومه يا بني هاشم دعوني حتى أسلك مسلك عمر بن عبد العزيز الأموي، يعني فأكون فيكم مثل عمر بن عبد العزيز بن أمية. لكنهم تخلوا عنه وتركوه لأن السيستم كله بايظ. يعني حتى جه خليفة كويس رفضوه، وبعدين سابوه وحاربه قواده الأتراك وقتلوه. قتلوه بطريقة بشعة جدا. تقول الرواية عصروا خصيتيه حتى مات. ومن تولى المعتمد العباسي فزال له أن يسير مسيرة أسافه في الفساد والترف، وكانت النتيجة أن يعني ثارت ثورة الزنج، وأصبحت الحرائر من نساء بني هاشم سبايا يطأهن الثوار الزنج. وبعدين بعد إخماد حركة الزنج عاد العباسيون إلى نفس الحكاية، لم يستفيدوا، عادوا إلى مسيرة الظلم وابتزاز الأموال. ومن أجل هذا تكررت كما ذكرنا في الحلقات السابقة نفس الحكاية، يعني إهلاك جزئي يتكرر كل سنة. وإذا نظرت الآن إلى حال نفس المنطقة في جنوب العراق وحول الخليج إلى آخره، ستجد أن الأمور تتكرر كما هي. ونذكر هنا قوله جل وعلا أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون. أهلا وسهلا بكم أحبتي في برنامجكم العزاز القرآني وفي قناة أهل القرآن وفي موقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بشير ولايك، وعليكم السلام.